سلام سلام، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد زين الوجود صاحب المقام المحمود ومعدن الكرم والجود، وعلى آله وصحبه وفارج كروب أمته وأصلح شؤونهم يا بر يا ودود. اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. البنات، جبت لكم la vidéo اليوم، غنشوفوا جديد واخر ما كاين عند بيم نهار الجمعة ان شاء الله غدا. ف نحاولوا نشرحوا هاد العروض اللي كاينين ان شاء الله. الاثمنه صراحة بانوا لي جد مناسبين، نتمنى اللي بغات شي حاجة تمشي تستافد منها. اول حاجة غنبداو بها هي هاد النشاره هادي. صراحة النشاره هي inox، دايرة 199 درهم، ولكن انا فايته واخداها من مرجان يمكن ب 2600، 129 درهم فقط. وكاينه حتى ديال، المهم هاد الثمن ما بين كاينه، واش كاينه 100 درهم ولا 2600 او لا 2600 و 3000. المهم هاد الثمن هذا اللي حاطين النشاره انا ما عجبنيش، لان déjà خديتها وان شاء الله دابا نصورها لكم من مرجان promotion هي 130 درهم. فالمهم الا كانت ما عرفتش واش نفس العبار، انا نعاود ندير الفرق بيناتهم. هذه فيها متر 31 ملي كتحل، الاخرى هي كنظن تكون نفس العبار. المهم هي زوينة inox ما كيصديوش، هي كان الثمن بالي شوية زايد. هاد البلاكار هذا راه فايتين نجيبينو شحال من مرة، دابا دايرين ليه 109 دراهم. يصلح هكا في الطواليت، الحمام، في الكوزينة، يدير فيه هكا الكتوبه ديال الوليدات الصغار. فيه 38 في العرض و 18 في 38 في الغرق ديالو، 18 في العرض و 66 سنتيم في العلو، ديال البلاستيك bien sûr. ثالث حاجة هي هاد الشبيكه ديال الصبيبطات 99 درهم. كتحط هكا اللي عنده l'espace في الدروج ولا في شي بليصه. هي المشكل ديالها ان ما كيتغطاوش الصبيبطات. فدابا كاينين مؤخرا واحد les placards تيكون عندهم ديك بحال اللبيب تا هو ديال البلاستيك كيتغطى، يكون حسن. انا بالنسبة ليا ثمن معقول، ولكن الشكيل يعني يكون كان يتغطى وكان يكون احسن. حاجة اخرى هي هاد ال pharmacie هادي ديال الدوايات بالسويرت ديالها 193 درهم. اصلا les pharmacies كيكون ثمنهم شوية زايد، surtout الا كانوا هادو ديال inox وفيها الباب ديال الزاج. هادي اللي كيدير فيها les pots، Ariel pots ولا هادو ديال داكشي ديال التصبين، 22 درهم. راه كبيبره كتهز 4 يترو. خلاص هاد السليله اللي زوينة، السليله ديال هكا ديال التصبين ديال الحويجات الوسخ وداكشي ب 79 درهم كتجمع. صراحة زوينة هادي، لا هي ولا هادي. هادي 69 درهم ناقصه ثمن حيت يمكن صغر منها في العلو. هادي فيها 72 وهادي فيها 30 سنتيم، هادي شوية صغيرة. voilà دايرين هاد ال set ديال salle de bain كدير فيها هادوك les parfums، يعني باش كيعطيو الريحة في الطواليت. وخلاص هادوك ديال هادوك الجوج الاخرين ديال liquide 69 درهم. support هاد الخشب كنظن زوينين، ولكن اللوينات راه كنظن فيهم الخضر وال rose وهاد اللون هذا. هادي ديال الحمام ب15 درهم. انا بالنسبة لي الحمام من الاحسن ما يتثقبش في الحيط. كاينين بزاف ديال هكا les supports فين يحطوا الشيتا ولا داكشي ديال الشامبوانات. هادي انا بالنسبة ليا من احسن جليج، surtout الا كان زوين بلا ما يتثقب. خلاص هادي ديال liquide ديال الماعن فين كيتحط بونجا باش كنغسلو الماعنات 260 مزيانه. وهاد المنظم المكياج زوين، يعني فيه مجيرات فين كتحط هكا les pinceaux، كتحطو هكا يعني ال fond de teint ولا 146 درهم. كاين هذا كيلصق ب داك بحال هكا ventouse، يعني كتجي في القنت ديال الحمام ب54 درهم. صراحة شوية زيادة ثمن، ما عرفتش الحجم ديالها، ولكن بالنسبة هي وحيده ب54 درهم ما كان كاينلاش. هاد العلقات ديال الطواليت هادو بعدا كيلصقوا، كيتحط فيهم سوا هكا الفيطات سوا داكشي. كيلصقوا، يعني ما كتحفري لا حتى شي حاجه، زوينين. ولا ممكن تحطيها حتى في الكوزينه، هكا في جديد الكوزينة ديري فيها معلقات الى هزت لينا المغرفات. خلاص هادو les trousses، انا فايته واخده des trousses هادو ديال المكياج. هو المشكل ديالهم كنديتها انا معايا la piscine، كندير فيها داك، المهم واخده واحد القريعات صغار بحال ديال les échantillons كيدار فيهم ال shampoing، bain douche، لا صافرتي وداك الشيء. وكنت خديت هادي une fois قاسها ليا الماء ديال la piscine اللي فيه الكلور، صافي وهي بحال مشى ليها داك اللوان ديالها. وهاد la trousse صغيرة ب10 دراهم. هذه بالنسبة للصفحه الاولى. بالنسبة للصفحه الثانيه، كاين هاد بواطه هادي ديال l'outillage، يعني داكشي ديال الدوزان، ب100 درهم، زوينه، فيها 36 pièces، صالحه هكايا لواحد اللي كيبغي يبريكولي في دارو، يصاوب شي حاجة لدارو. هاد السليلات هادو بالغطيان ديالهم، راها couvert، يعني كتغطى، ب 13 درهم. هادي زويونه، يدار فيها les jeux ديال الدراري وكتيبات ديال الدراري. خلاص هادو تا هما الحمام، 79 درهم، فيهم خمسة بحال سليلات، ربعة، ربعة ماشي خمسة، سمحوا ليا. هادي ديال التصبين راها كبيرة، كتهز 35 لتر ب45 درهم، وال moyenne كتغطى ب35، والصغيرة ب25، اللي صار منها كاع ب15، وديال القارص ب9 دراهم. هادي set زوينة، هادي القريصات وديال التصبين حتى هي زوينة. الفيطات جوج ب12%. الفاطيد بيم يمكن je pense وحده كبيرة وحده صغيره، الا كانت وحده كبيرة وحده صغيرة غيكون مزيان، الا كانوا بجوج كيف كيف شوية ثمن زايد. خلاص هاد الفيطات الصغار ب1000 ريال ثلاثة، حتى هما الثمن شوية ب1000 ريال، كاين ما حسن الصراحة. هاد les coussins 8 ريال عامرين، كانوا normalement ب ريال، نقص منهم 10 دراهم. هكا اللي عنده les fauteuils ولا هذا يديرهم، ولا حتى ال salle à manger كتبغي تكي ولا شي حاجه، زوينين. هاد les pots ديال الوليدات بنات، راه كنت déjà صورتهم لكم في فيديو اللي قبل في بيم، راه ب 700 ريال، صراحة زوينين حتى surtout تديهم معاك هكا في الطوموبيل، surtout الوليدات كنسافروا كنلقاو مشكل، ما كتبغيش تدخليهم شي تواليت ديال الزنقة ولا شي قهوه، هذا صراحة زويون كيتهز. واللي عجبني هو هاد الطويبلات ديال الوليدات ب 90 درهم والكرسي ب 800 ريال، هادو راه صحاحين هاد الموديل هذا. اللعبة ديال المطبخ ب 120 درهم، صراحة ماشي وقيتها، ما كاين دابا القراية ماشي وقيت اللعاب. هادي واحد الصباغه، صراحة ما عرفتش شنو هذا، واش كامل بهذا الثمن هذا، واش الوليدات يمكن je pense ولا غيكون اللي لقات 10 د البياسات ب 18 درهم. ولكن هاد البلاستيك من الاحسن واحد ياخد اما ديال ال inox اما ديال الخشب، هما اللي كيكون الطريقة فيهم زوينة وكيصبروا معانا. هادو صراحة الله ما كنصحش بهم. يعني هادشي اللي كاين هاد السيمانة هادي. يعني انا بالنسبة لي coup de cœur هو هاد البواطه d'outillage تكون عندنا في دارنا اللي ما عندوش. خلاص هادو l'ensemble اللي ياخذ حويجات هكا، سواء الدراري سواء البنيتات، فحال شي bureau، surtout اللي ما عندهاش البيرو في البيت راه تاخدها، يعني زوينه. les pots حتى هما زوينين للوليدات الصغار. واللي عجبني عاوتاني هنا هاد المنظم ديال المكياج. وخلاص هاد السليله هادي زوينه، راه imperméable البنات، واخا تفزك ماشي مشكل، شفتوا imperméable. هذا ما كان بالنسبة la vidéo ديال اليوم، نتمنى تكونوا استفدتوا معايا، شرحنا اكثر العروض ديال اليوم، surtout الناس اللي ما عندهمش كيفاش يمشيو يشوفوا شنو كاين بالضبط في بيم. Voilà، انا كنحاول نقرب لكم العروض ديال هذا الاسبوع هذا، وان شاء الله اللي بغات شي حاجة وبغات تمشي تاخذها راه bien sûr تمشي بكري باش تلقاها. هي الحاجة اللي غادي تقدر انها تباع اكثر، انا كنقول هذا المنظم هذا المكياج زوين، ياخذوه العيالات بزاف والبنيتات وسليلات، وهذاك البواطه ديال l'outillage زوينه. Voilà، هذا ما كان، شكرا بزاف على المتابعه. اللي اول مرة كتشاهد القناة ديالي، ما تنساوش ديروا abonner للقناة وتخليو لي commentaire على هذا la vidéo هذا. نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد، بسلامه.